قوة. مثل ما نكرر دائما الاختناق الليلي هي مشكلة صحية بين قوسين خطرة، ولكن علاجها سهل. الفيديو هذه يعني لشاب زارني اليوم مع صديقه، ويعني يعني يتندرون بانه هو يشاخر في سهراتهم وقعداتهم، يأذيهم ويسندرهم والى اخره. ولكن بالاسئله التفصيليه اتضح انه هو نومه متقطع، ما يشبع نوم، ما يرتاح، قام ما يركز في شغله، قام يسوي حالف دعوه بغى يروح فيها، ومشاكل كثيره في الطريق جايه. زين هاي انت اليوم عمرك 30 سنه وهاللون، زين قدام ايش بيصير فيك؟ المشكله مشكله الاختلاق الليلي هي مشكله خطره، ولكن علاجها سهل. لازم تدارك الامور قبل فوات الاوان. سلامتكم.